بحياتي ما حدا عملني انترفيو. بحس في ناس بلوز انتريسون. عم تزوق. Bon, quelle est ta question du jour? عارفينها عن حالك؟ لا c'est trop vaste. ما هو حلو بس شو أول سؤال طلع ناس أنا بسنة الأدغال. إيه سوري عن جد سوري. أنا ممثلة مسرح. عملت فورماسيون مسرح بمارسيل وكنت عم مثل بمسرحيات بفرنسا وما وقفت during 6 years. il y a شي 1 an قلت لحالي إنه عبالي أعمل هيدا السويتش صوب الكتابة. مش لأنه ما بحب مثل بس لأنه بحس إنه في بقلبي رغبة إنه أكتب my own narrative مش بس كون عم serving قصص غيري. ما كنت أعتبر حالي كاتبة مع إنه هيدا أول شي بلشت أعمله أنا وصغيرة إنه هو إنه أكتب قبل ما أكون ممثلة. هي شوي ثاقبت إنه رحت درست مسرح. تعرفت على وحدة فرنساوية كانت عايزة حدا يروح يعمل كونكور معها يعني وأنا كنت مخلصة الجامعة وحتى براسي إنه عبالي أعمل مسرح ما بعرف كيف بس إنه كان في شيء كتير drawing me للتمثيل. أنا وعم جرب فوت على مدرسة تمثيل بفرنسا كانت one of the audition إنه بلعب دور مرة بيا عم بيجبرها تتجوز وهي ما بدها. بيوقفنا الجوري قال لي بديك تحطيها على حياتك الحقيقية إنه أنت بلبنان أكيد ما فيك تعملي اللي بدك إياه وخدها إنه هيدا c'est une donnée يعني. قبل ما فل قال لي عندك تيكت راجعة؟ قلت له إيه؟ قال لي إيه c'est bien. سمعت منك ورجعت. بس فليت ب 2015 كان في ببالي إنه أنا رايحة وراجعة إنه من الأساس بحياتي ما قلت لحالي بدي أروح أعيش برا forever لأن البيربس تبعي بلاقي إنه هو أكتر هون. بحس كل شي كتبته خصه بهون بس مش السبيسز اللي بتخليني أكتب شي وأكتر الحوادث. أنا درست ليتراتور أول شي ببيروت يعني بس تدرس أدب تدرس أكتر شو كتبوا غيرك بس ما درست أنا كيف أكتب أصلاً. هيدا الشي بحس ما بيندرس يعني بكتاباتك كنت رايحة صوب توجه كتير أكتر سياسي أو أوبجيكتيف جنرال أكتر من إنه يعني شي جاي من مون انتيميتي en fait. It's much easier إنك تضل بشي عام راشنال من إنك تغوص بشي هيك عن جد بيدقرك. إنه مرات بنخاف نحس إنه أنا ما كتير كنت مرتاحة مع فكرة إنه أحس وبس تدرس أدب شوي بتتعقد بالقصص النارية وبتقول أنا شو حأكتب يعني لا أكتب بس بعدين you realize that it's not the point. بلشت أكتب عن جد by necessity. وصلت لمحل إنه أنا إذا بدي كفي عيش لازم أكتب هضم أشياء كتير صعبة وإلا رح كون بلوكي وما في إلا الكتابة طلعتني من هالبلوكاج أنفن. ما كان في بروجي ببالي إني أكتب كتاب أبداً وما كان في بروجي ببالي إنه هيدا كتاب أو مسرحية أو في حادثة بحياتي ناسيتها يعني ناسي كل شي في حواليها وشو كان عم بيصير بوقتها وصارت بس كنت أنا بلبنان قبل ما أفل على فرنسا يعني وأنا وبفرنسا في أشياء بجسمي كانت عم تقلي إنه في شي منه مزبوط وبهالوقت I documented هالشي وشو عم بيصير معي أنا وعم بكتب لأنه كان يصير معي دي رياكسيون فيزيك مثلاً دي انسومني قصص ترجع تطلع لأنه عم بكتب. C'est pour dire que الكتابة منه أكت ديتاشي هو شي بس تكتب عم ترجع تعيش القصص وعم تكتشف أشياء أنت كنت مفكر إنه ناسيها.
ضليت وقت طويل عم فكر هيدا مسرحية أو هيدا كتاب، أو كان عبالي إنه هالشغلتين to exist مع بعض لا وقت اللي صار مسرحية وعم بيصير هلا. En gros سوريا قصة مرض that undergoes abortion الكلاندستين مثل بلبنان يعني هيك بتصير. فقدت ذاكرتها وعم ترجع تتذكر through بيرسوناج هي بتخترعه اسمه سوريا، بس en fait سوريا هو هي يعني. donc في هالديسوسياسيون اللي أنا كنت حسيتها عم نط من أنا لهي، وسوريا هي en fait أنا بس في هيدا الجو entre le je et le elle. حبيت اخد هيدي كونسبت الابورشن على شيء كنت عم بعيشه كل الوقت، يلي هو كنت عم بلش شيء ويطلع لي اوبستاكل قدامه ما اقدر خلصه. كتير بلاقي انه موجود هون انه نبلش قصص وما نخلصها او ما نقدر نخلصها او يصير في انتربسيون. فهيدا الانتربسيون مثل الانتربسيون فولونتير دو غروسيس. انا for a long time وقفت حالي اني اكتب عن الموضوع لان خوفا من انه تكون الناريتيف ريكوبيري بار اون ستركتور او ناس بدهم يقولوا شيء عني وعم بيستعملوني. اتس ا ريسك كل الوقت بس تكون فنان عربي بفرنسا او بالغرب يعني. بس بعتقد انه اذا الواحد بده يتطور كفنان بده يكون على طول واعي من هيدا الشيء بلا ما يعمل لحاله سنسورشيب، لأنه عن جد في مشكلة إجهاض عنا وما فينا نقول مش موجودة وما بدنا نحكي عنها لأنه خايفين ياخدونا كضحية هونيك. هو الشيء لازم نحكي عنه، بس وين ولمين وبأي طريقة عم نحكي.